السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبتدي كلامنا بالصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام. وتعادل بطعم حرقة الدم للعيبة النادي الأهلي اللي يتحمل النهاردة هنقول 70% أو 75% النتيجة منهم هم، و25 يستروب. طبعا أنا ما اتكلمتش على ماتش إيجل نوار أو الاتحاد السكندري، بس أنا عايز أقول حاجة. يستروب، انت كنت قاري الملعب كويس جدا في ماتش ايجل نوار في العودة، وقدرت تطلع بالماتش لبر الامان والصعود، طبعا على الرغم من العهر التحكيم الافريقي. هنا بقى نرجع لسؤال بقى مهم جدا. لماذا تلعب كرة القدم طاهر محمد طاهر انت وقفشه؟ النهارده كابتن ايمن كاشف بيقول لك فين قفشه وفين الحلويات وفين القاضيه؟ خلاص بقى يا باشا، في كام لعيب كده والله العظيم انا كجمهور النادي الاهلي او لو انا كمسؤول اقول لهم يا جماعه شكرا للفتره الوسخه اللي انتوا قضيتوها وقرفتوا ميتين اهلنا. يعني قفشه انت خلاص، يعني القضيه انت عشت عليها سنين كتير. النهارده غلطه يستروب يا باشا. انت عندك جراديشار بره مهاجم، بتنزله الدقيقه 60 او الدقيقه 57 وبتلعب طاهر مهاجم. هو طاهر اصلا مهاجم؟ طاهر طول عمره اصلا يا وينج. يعني انا عايز اقول لك وينج عيان. يعني في كام حد كده عايزين نقول لهم والله العظيم، يعني قفشه، طاهر، شويه احمد عبد القادر، في كام كده لعيب حلو ومحترم نقول لهم توكلوا على الله، ما تكملوش في الاهلي يا جماعه وشوفوا لكم بقى انديه حلوه كده، فاركو، المقصه، الناس دي. النهارده مان اوف ذا ماتش. النهارده مان اوف ذا ماتش حامد حمدان. وفعلا يا ابني الزمالك عايزك، لان الواد ده هيفرق مع نادي الزمالك كتير. هو ده الصفقه اللي كان في اول الدوري او في اول الصيف نادي الزمالك بيتخانق عليه ومسؤولين بتروجيت معاندين. فعلا الواد الله اكبر عليه، خط نص تقيله. هو مان اوف ذا ماتش النهارده. سيبك بقى ان النيجي جراديشار نزل جاب جون بالتخصص والكلام ده، ومحمد بن رمضان الله اكبر عليه اسيست. بس النهارده فين بن شرقي؟ اصلا انت نايم ليه؟ في ايه يابا؟ ما بلعبش وحد بيلعب عليا تقعد تتموحن. بتلعب يعني مش عايز اقول كلام مش حلو يعني. النهارده طبعا الشناوي اللي في حته تانية شاط عليه الجون. اصلا الجون اللي جه فيه والله العظيم هو غلطته وغلطه ياسر. هو في يا اسطى جون بيطلع يقفش كده؟ انت ايه يا اسطى بتديله الكوره؟ ده انت في كوره الدقيقه 57 شاطت من نص الملعب، ستر ربنا لو الواد مسنطرها صح كانت لبست جون. تهزيئه للنادي الاهلي. الشناوي جاي يبعد كوره قبل الجون، خبطت في اللاعب وهو بيغطي على اخر اللاعب، خبطت في اللاعب وستر ربنا ان هي ما ردتش وجت فينا جون. النهارده دفاع الاهلي النهارده كان في كارثه. استثني محمد هاني، محمد شكري. يعني انا عايز اقول لك ايه، بص يا ابني، انا ما احكمش عليك من الماتش الاولاني بلح، او هقول ان انت اديت نص المطلوب منك. مع الماتشات هنشوف. ودي غلطه برضو ان احنا طلعنا كريم الدبيس اعاره. طبعا سيراميكا كليوباترا طبعا هي المتصدر، النادي الاهلي الثاني. طبعا بيراميدز فاضل له 3 مطوشه عشان يعادل، وهو 17 نقطه، وعنده طبعا اول مؤجل ليه انبي. بكره الزمالك ما تعرفش هتعمل ايه. بعد ما انت بتعلي الفرق بينك وبين الزمالك تخليه 6 بونت. الزمالك لو كسب هيبقى الفرق نقطتين. سيبك انت بقى من سيراميكا والناس دي، مع احترامي طبعا علي ماهر عامل اداء عالمي والراجل يعني بينافس على الدوري وكل حاجه، بس انت بتدي كده الفرصه لبيراميدز والزمالك يرجعوا. نزيف النقط. يستروب انت غلطان، انت قاعد لغايه الدقيقه حاجه و50 ما غيرتش. عندك الهجوم في عقم، كميه فرص. انت الشوط الاولاني انت مش موجود اصلا. طبعا كره تريزيجيه اللي في العارضه دي، يعني تريزيجيه النهارده عمل ما عليه، هو وزيزو محمد بن رمضان. نداء اخير لاداره النادي الاهلي قبل ما اختم الفيديو. ديانج لو هيطلب 4-5 مليون دولار اديهم له. طب النهارده خط النص بتاعك في غياب مروان عطيه، لا ديانج هو اللي شايلك. الحمد لله. اتمنى يعني التوفيق في ماتش المصري قبل السوبر المصري، ان ربنا يستر. انت كده بالشكل ده يعني احتمال ما تكسبش السوبر المصري. السلام عليكم.